رضاتك والجوكر عرف بلي واعرة. قالوا لي غني وخلاص بلا وسواس سهلة، من خرجوا لي دوك الناس اللعب خلاص واعرة. l'ascenseur danger يكوني vengé ما يدي congé، الركا راهي avancée عليك يفونسي هربوا danser. يا خويا الصحرا تاني ماشي سهلة، حتى إذا عرضوك العرس وهو تاع الهبلة. الدنيا مخبلة journée كحلة في الآخر تحلى كملك بالوعرة. الجوكر واعراري والجماعة الواعرة، يا وصباح واعرة عشية الليلة واعرة، خويا الهربة واعرة قالوا واعرة يا واعرة، كي تجي الضربة واعرة بدات وكملت كملك بالوعرة. لا انا ريم غزالي bien sûr عرفتوني، بصح الضيف تاعي في قادة مع النجوم هو الشاب زربوعي. مرحبا بك. والسلام عليكم شيشرة، وما ديروش عليها الصوت الله يحفظ ويستر. شوابين شيرات، ان شاء الله راكم bien. اليوم كاين victime شابه نبغوها بزاف بزاف، نوال اسكندر. غادي نزربعوا لك الحالة، ما كاين لا ريم غزالي لا والو، غادي تتزربع هنايا. طلو ويا ويو. مساء الخير مشاهدينا، مرحبا بكم في قعدة مع النجوم، دايما مع الجيل الذهبي والجيل الشبابي الصاعد. اليوم فنانتنا الذهبية نوال اسكندر، مرحبا بك في قعدة مع النجوم. بك وهلا أخت ريم، على سلامتكم. نورتينا اليوم. ربي يخليك، انتم بيكم انتم bien sûr. الله يخليك الله يخليك، منورة. الله يخليك، وراكي تلمعي كي النجمة. انت ثاني راكي تلمعي. الله يخليك، شكرا، مرحبا بك. بك وهلا. الشاب زربوعي مرحبا بك. الله يسلمك اختي ريم، وانا نتشرف راني معاكم اليوم، ونتشرف بالاخت نوال، وربي يخليكم لينا وربي يخلي الشاشره اللي دومونداوني في فيسبوك، وان شاء الله نفوتوها غاية. على كل حال مشاهدينا حنسمعوا مع بعض ومع الفنانة نوال اسكندر الغنية جديدة تاع الشاب زربوعي، تيك تاك تاو. موسيقى. 1 2 1 2 test zest lest édition باديدو présente زربوعي المقلش حليم شوي كلاس حييني خويا رابح لي درودار جمال سيمون بلون وربيع جوال في راس بزاف بزاف. تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو يا ناس زربوعي وين غني يا تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو زربوعي premier والباقي تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو زربوعي ضربة خشينا واعرة تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو وانا زربوعي يا تيك تاك طاو. ميرسي. برافو عليك شاب زربوعي. بصح كنا حابين نفهموا معاك والكلمات، عطيتنا هكذا مقطع قصير من تيك تاك تا، ولا كانت هذه كل الغنية؟ لا هذه غير مقطع. وغنيه فيها 4 دقائق ما نجموش نفوتوها. على واش تحكي الغنية؟ غنية تحكي على phénomène هذا تاع تيك تاك تاو. يعني حنايا phénomène هذا تيك تاك تاو حاجة صعيبة. انا تيك تاك تاو اختي تسمعي لي حكمت لي 3 ans باش نكتبها، وحنا نقولوا شغل مليح يطول. لا وهي حاجة اجتماعية، نقول لهم انا زربوعي numéro 1 وانتم تيك تاك تاو. تما شاب زربوعي حبيت تقول باللي انت تعبت على هذا الالبوم وعلى هذه الغنية وانت تاخذ وقتك، مش من النوع تاع الفنانين اللي يخرجوا ب la quantité، انت تخرج بال qualité. انا قلت لك انا création، يعني création حاجة جديدة تجيبها للمجتمع. انا نجم نروح نحكم هكذا غنية ونعاودها نعاودها عادي. لا لا ربي يعاونهم، ربي يعاونكم. تعاودش انت تعاودوا غنية ولا ربي يعينك. انا لا، انا نحب حاجة difficile جديد ما يعاودش، نحب حاجة difficile، انا نحب نكون difficile. نوال اسكندر، تقدري هكذا تسمعينا غنية غنية من البومك جديد. يلا. وش عملت انايا حتى ربي بلاني بهما، وش عملت انايا وطلعي. حتى ربي بلاني بهما، واذا لبست يعسونيا، واذا خرجت يعسونيا، واذا كسبت يحسبوا ليا، خمسة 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 في عينيهما. نطلع، نطلع، جات هابطة، جات هابطة. وابا كنتي قادرة طلعي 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 في la voix. لا، هي تعطينا هكا صوت a cappella. لا لا، انا خفيف. نخدم على دندنة، دندنة. ال public منا يديروا comparaison ولا غادي نغمك ونغبنك انا. يا مامي. حيبك انت يعني طلعي في la voix. انت تغبني. واه، طلعي طلعي في la gamme. شتي وين ولينا؟ طلعي في la gamme. يغبني. معليش، هادو ما هادو les trucs on va les couper، ما تخافيش. غير قطعوهم parce que انا عندي les nerfs وراني نترعد لداخل déjà. معليش، تحبي نكوبيو؟ لا. غير كوبيو parce que لسانو طويل. انت تغني live؟ نغني live، واه. إيه خلاص، دوك موراها نغنوا live. لا. ونشوفوا. لازم انا نبغي تخلصوني نغني live. كيفاش؟ تخلصوني. خلاص OK، خلينا نكملوا الحلقة تاعنا على نغني. خير. منو إيه. OK. مالك. صح، نعاودوا نولوا من جديد. bon d'accord، راكم معايا؟ OK vas-y. مشاهدينا، عودة من جديد في قعدة مع النجوم، الفنانة نوال اسكندر والشاب زربوعي اللي كان يسمع في الغنية جديدة تاع نوال اسكندر وش بلاني، وشفتها كانت شوية هكذا تقول لك وش بلاني بالشاب واش زربوعي. عملت انا؟ واش عملت انا؟ واش عملت شاب ربي زربوعي؟ بلاني. قلت لي عجبتك صوت الفنانة نوال اسكندر وغنيتها جديدة عجبتك. لا. كيفاش؟ قلت ما لي عجبتنيش، ما عجبتنيش، ومن حقي شاشرة شباب راكم تشوفوا هذه المراة ما عجبتنيش. لا لا، انت قلت الصوت ما كاش عالي. و la gamme. صح، الغنية، احنا نهضروا على الغنية. غنية ربي بلاني démodée مالكي، هذوك الناس راهي غير واي واي هاي هاي ناي ناي تيك تاك طاو. تيك تاك طاو، انا يا تيك تاك طاو اللي راني هابله عليها justement، ولا تسمح لي باش نعاودها في الالبوم اللي جاي. اه. اللي درتها. نوال اسكندر تيك تاك طاو. عمري ما نقدر نغني الغنى اللي جابوه هذا المخلوق. تيك تاك طاو. هذاك واش ما دار؟ كاينش كلام فاحش. الحمد ما لله. قلناش. واه، تيك تاك طاو. لمن تغني الفنانة نوال اسكندر؟ شوفي، انا نحب بزاف كادر الوهراني، نحب. هذاك تربى على يدي كادر وهراني. ما عندكش واش عنده justement. وتربى على يدي هذاك، من يشوفني يرجف، واه. هنا tu exagères. راني قلت لك. كاين بزاف les chanteurs اللي يخرجوا هذا الوقت، يعني ما نقدرش نسميهم، راهم بكثره. واش تغني موالفه في العراس؟ Je choisis mes chansons، par exemple كلمة الحب، الكادر japonais aussi j'aime beaucoup، نسمع له بزاف. وكادر حبيبي، كادر صاحبي. غناه. كادر انا نكتب له ويكتب لي. خلاص. عادي. اسكت شويه، قلقتني على بالك. اه مالكي. إيه خلاص، نغم شوية بزاف، خليني نهضر معاها، me pose des questions، هي pose des questions. انا نبوزي لها كي شنو. ايه، الفن ديالك انا ما قدرتلوش، مازال ما شفتوش فيه. نحكوا في الفن مدام ولا غيره ولا غير منك انت، على غير منك راك. هذه la jalouse. ايه la jalouse، إيه. اه la jalouse، عرفتها عرفتها بلي باينة في عينك. لو سمحت، خلينا نكملوا مع les questions باش بعدين ننقلوا لك صح. طاو طاو. شاب زربوعي. déjà اسمك الله يبارك يخلع. لا، اسمي انايا public نزربعه، public نزربعه، وانا public اللي عندي. خليني خويا باش ما تضيعليش القفله تاعي. كنا مع الفنان كادر جابوني اللي تغني له. نغني له بزاف غناه، شوفي راه عشني على بالك. معليش. قادر على باله بلي غنيتي، والله لا نقول له وغادي يشارعك. يجي. la justice، la justice، la justice تاكل فيك. كان يخدم معايا العراس انا كل يوم. قادر؟ oui ما شاء الله. Jamais شفتك انا عام نحضر معاه العراس نديريجي، ها قادر هاك. انت وين كنت déjà اصلا باش تشوفني؟ ها مدام، اللي فاته وقته ما يطمع في وقت الناس. على من راك؟ ماني عليك مدام، نهضر مع سبعة عباد، نهضر معاك برك. راك عليا. اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، على بالك هذا ما نزيدوش 2 minutes، ما نزيدهالوش هاد القربوع هذا اللي جبتيه. دقيقه، non non، c'est bon، حنا حنكملوا. هذا استمال، هذا مهبول جاي. ما تغش، راني نرعش، كون صيبنا ال foie تاعك دوك نخرجه لك، لو كان صيب درك ماشي حشمانه من الناس، ال foie ديالك نقلعه لك. la violence هذه ماشي مليحة مدام، مالكي مالكي، نهضروا في ال respect. انا كاين حاجه. واش كاين؟ ما نعرفكش، غنى تاعك jamais سمعته. يا خلاص، ما تعرفيش ربي، خلاص كملي معاه، ما يقدرش. المقابلة معاه. لا لا مدام، سامحي لي، ريم ريم اختي. ريم ريم، s'il te plaît، انت تقدري تكملي معايا وهو ديريه من بعد ولا ما يقعدش معايا. لا. خلاص، غير روح روح. هذيك nationale مالكي. لا لا، روح روح. ريم. هذيك. روح تقعد لهيها، كي نكمل معاها اروح انت كمل، ما تهضرش معايا انت. لا انا في salle d'attente. مالكي انا والو راني اقسم لك بالله غير نقسم لك وجهك بالبقراج. مالكي. انا قلتها لك، شد فمك tout de suite، sinon اقسم لك بالله غير نفسد لك وجهك. ما تحبيش الحقيقة. ما نحبش الحقيقة. نوال برك قعدي في الوسط، ما يفهم copier. هذا il faut تخرجيه لي، sinon انا حنخرجوا، معليش ما يزيدش يهضر، الله يسجيك. شد فمك يا ربي، شد فمك. قل الحق ولو كان مرا. كاميرا cachée، كاميرا cachée، كاميرا cachée، كاميرا cachée، كاميرا cachée. شتي انا كل قول الحق ولو كان مرا. فيا انا دقيقة دقيقة دوري، راكم تحكموها كامل، حكمتوا لنا البقراج. البقراج اخي، ما دقدقتوش البقراج. ولي لهنا. قول الحق ولو كان مرا. معليش يا وليدي، شكون حرشك عليا؟ معليش نرتاحوا شوية. نوال اسكندر حكمناك في الوعره، ما كاينش قاعدة مع النجوم. شمسو ديزا جوكر، غريم غزالي piégé. راهم trafiqués ماهوش. يعطيك الصحة، مزية سلكت من البقراج. مشاهدينا الكرام، حبت تقتلني بالبقراج. نعم، البقراج راح يكون جا فيه وتشكالي في الصدر. لا انا مزية يا لطيف. شديت على كلمتك. يعطيك الصحة. شوفي في n'importe quelle caméra، خيري واحدة فيهم. شوفي هذه. شوفي هنا، قولي لهم المشاهدين تاعنا بمناسبة رمضان واش تقدري تقولي؟ دابا ان شاء الله يا ربي يعاودوا علينا كل يوم بالصحة، كل عام plutôt بالصحة والهنا، ان شاء الله نصوموا بالهنا يا ربي وخير ويجيبوا معاه. وقولي لهم انا نوال اسكندر وحكموني بالوعره. Oui، نوال اسكندر حكموني الواعرين بالوعره، الواعرين بالوعره.